السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الدنيا ساقعة. الدنيا ساقعة. النهارده بقى بمناسبة السقعة أنا جبت لكم الأكلة الرسمية للشتاء، الأكلة الأساسية للشعب المصري، اللي هي بتدفي وفيها فوائد حلوة قوي يعني. النهارده جايبه لكم عدس. هو ده الرأي الرسمي النهارده لأكلتنا، وإن شاء الله بإذن الله هنعملها بطريقة حلوة قوي مع بعض. بصوا بقى يا حبايبي، أنا جايبة بقى في الأكلة دي حاجة كده جميلة بتاعت الغلابة. أيوة، بتاعت الغلابة، الماسورة الجميلة الحلوة دي احنا اللي هنعمله عليها العدس النهارده. تمام. وجايبة ربع كيلو كوسة، وجايبة زي ربع كيلو طماطم، على بصلتين، على جزرتين. ويلا بقى نشوفوا هنعمله ايه. بس قبل ما نبتدي هنصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يلا روحي، يلا قلبي. هنا بقى يا قلبي جبت حلة حطيتها على النار، وجبت مية خليتها تغلي قوي زي ما انت شايفة كده. بقى هنزل بالماسورة. تمام يا قلبي. هنزل بالماسورة، وهنزل باربع خمس فصوص حبهان، على نص معلقة فلفل اسمر، وهنزل ببصلة، وهسيبهم كده يا حبيبتي بقى ايه يغلوا لغاية الماسورة ما تستوي. تعالوا بقى يا حبايبي نشوفوا اخبار ايه الماسورة اهي زي ما انتوا شايفين، شربتها جميلة بقت وبقت زي الفل. بصوا بقى يا حبايبي، انا هاخدها اصفيها وهطلع النخاع اللي فيها. على فكرة الماسورة في العدس بتوديه في حتة تانية خالص، بجد بتبقى تحفة. يلا يا قلبي نصفي الشوربة ونشوف هنعمل ايه. بصي بقى يا قلبي، انا هنا غسلت العدس بعد ما نقعته نص ساعة تمام في المية. طبعا البقول احنا عارفين لازم ننقعها في المية قبل ما نستخدمها في نص ساعة. انا كده هنزل بالعدس اهو. تمام يا قلبي. طبعا الشوربة هنا شوربة الماسورة زي ما اتفقنا. خلاص كده. هكون بقى بردك مقطعة الجزر هنا، ومقطعة طماطم، ومقطعة بصل، ومقطعة كوسة. هنزل بردك بيهم واحدة واحدة كده. تمام يا روحي. وهكون بردك محضرة 4 فصوص توم كده بردك، انا هنزل بيهم اهو، وهقلب كده. وطبعا هخليها بقى ايه تستوي. بس قبل ما اخليها تستوي هنزل عليها بنص معلقة كركم على نص معلقة كاري، وهقلب كده حبيبة قلبي، وهخليهم بقى ايه يستوي. بس انا مش عايزاكي تغطيها دلوقتي، او حتى في بعد كده، حتى في التسوية ما تغطيهاش قوي، لازم تغطيها تبقى مواربة زي كده يا قلبي، عشان العدس بطبيعته بيفور. تمام يا روحي. بصي بقى يا قلبي، العدس اهو زي ما انت شايفه كده استوى بقى زي الفل. كل حاجه فيه استوت اهي زي ما انت شايفه كده، لونه كهرمان وزي العسل. انا كده بقى هطفي عليه واسيبه بقى ان شاء الله يبرد، واضربه بعد كده في الخلاط. انا هنا بقى يا حبايبي العدس اتضرب تمام في الخلاط، وظبطته زي ما انتوا شايفين كده اهو. شايفينه كهرمان ازاي؟ بجد زي العسل. بصوا بصوا. النهارده بقى انا هعمل لكم منه حاجه تانية. انا هجيب هنا، هاخد حبه في الحله دي زي ما انتوا شايفين كده، هعمل لكم طبق زي العسل بالشعريه. بصوا حبايبي كده كفايه كده. وهنزل بيه على النار كده. تمام. هجيب بقى طاسه وهحمر فيها حبه شعريه.
هنزل بحته زبده هي تسيح كده. تمام يا حبايبي، خليها تسيح. بجد العدس ده يا جماعه والله مفيد جدا، وعلى فكره فيه مكونات مفيده فيه كتير، يعني الجزر والطماطم والبصل والماسوره كمان النخاع بتاعها، كل دي حاجات مفيده. وطبعا فكره حته ان انا حطيت زي ربع كيلو كوسه، برضك كوسه مفيده كده. هنزل بحبه شعريه صغيرين اللي هم على قد الطبق، بس انا مش عايزه اقلب اكتر من كده. احمرهم كده. انتوا عارفين طبعا الشعريه بتنفش، فانا مش عايزه كتير، انا يا دوبك طبق بس هعمله لكم. احمره. وادي العدس اهو على النار، كهرمان يا جماعه، كهرمان كهرمان كهرمان، الراعي الرسمي للشتاء والسقعه. نحمر الشعريه اهو. بصي هنا اهو الشعريه اهي. انا هنزل هنا بفصين ثوم. تمام يا قلبي، هنزل بفصين ثوم. تمام، وهقلب كده، وهنزل بحبه شطه وكمون، حبه شطه حلوين كده اهي. المكرونه اهي. تمام، هنزل بحبه الكمون عليها. زي نص معلقه كمون كده. بص يا حبايبي، هنزل بحبه كمون هنا، وهنزل بحبه كمون هنا برضو، وهنزل بحبه شطه، وهنزل بحبه ملح كده يا حبايبي. ومع التقليب عايزه اقول لكم الطبق بتاع العدس بالشعريه ده تحفه تحفه. لما يبرد كده ويتغمس بالعيش حكايه. وهنا العدس بتاعنا برضك كهرمان كهرمان كهرمان. بصوا جماله. بقى هنا يا قلبي هحمر بقى بصلايه. انا قطعت هنا بصلايه وحطيت حته زبده على حبه زيت. تمام، هنزل هنا بالبصلايه عشان يا حبيبه قلبي دي في الاخر هنحطها في الطشه الاخرانيه للعدس. خليها كده تتحمر. تمام يا قلبي. واهو بصوا جمال العدس ابو شعريه. احيي على الجمال، احيي على الجمال، تحفه. مش قادره اقول لكم طعمه وجماله في الاكل تحفه. بصوا الجمال. وهنا العدس بتاعنا بردك بتاع الشوربه او الفته بقى خلاص جاهز اهو. فاضل له بس البصله واطفي يا حبايبي عليه. هنا هنخلي البصله تتحمر ونشوف ايه الدنيا. بصي بقى يا قلبي اهي البصله اهي اتحمرت زي ما انت شايفه كده. انا هاخد منها زي معلقه كده عشان انا هحط بيها ايه على وش العدس ابو شعريه. وهجيب الباقي هنا اهو هحطه كده على العدس واطشه كده. الله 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 الله، احلى حبه عدس دول ولا ايه؟
جميل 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 جميل. انا بقى يا حبايبي هعرفه لكم وتشوفوه بقى معايا النهاية بتاعته ايه. بصي بقى، انا هنا النخاع بتاع الماسورة هنحطه بقى في اخر حاجة خالص. هنا العدس سخن كده هننزل بيه. دول بقى الخلاصة يا جماعة، هما دول الخلاصة، دول بقى بيتحطوا في الاخر خالص كده، يسيحوا كده في قلب العدس وهو سخن كده. وبالهنا والشفا، بالهنا والشفا يا حبايبي. بصي بقى اهو طبقين العدس اهم اللي بالشعرية زي العسل، وادي طبق العدس الجميل اهو، شوفي الجمال. تمام. انا هنا بقى حمصت عيش تمام بحتة زبدة كده، ده للي عايز ياكل العيش ويشرب الشوربة ماشي، اللي عايز يعملها فتة تمام معاكوا بردك مفيش مشكلة، كل واحد وراحته. طبعا ما يخلاش الاكلة دي من اللفت، تمام، حاجة مملحة كده. وكمان عملت طبق حلو قوي يا جماعة، جبت هنا بصلة خضرة تمام، قطعتها زي ما انتوا شايفين كده، وحطيت عليها طماطمايه على قرن فلفل مشطشط كده تمام، ده برضك بيبقى جميل قوي جنب الاكله دي. وهنزل هنا بليمون على خل تمام، وهنزل طبعا بحبه ملح كده يا حبايبي تمام، وهقلبهم. وبكده يا حبايب قلبي الأكلة اكتملت، وألف هنا وشفا للي هياكل، يا رب تعجبكم يا رب. وبجد دي أكلة موفرة على قد الإيد ومش مكلفة خالص تمام، وهي برضك حاجة تدفينا في الشتاء وتدفي الولاد تمام يا روحي. إن شاء الله تعملوها وتعجبكم. أقول لكم بقى أشوفكم على خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.